ان شاء الله. صرخة الدعدوع. بالمناسبة الدعدوع هو آلة إفريقية 100%. حتى تعريج نوعا ما مسألة إيقاعية. صرخة الدعدوع. لو أن بأعين زرق وشعر أشقر سنظل ثلوجا نضاجع الصمت نحتسي الهم ونقف عند أطلال الأرجوحة القديمة نكسر أقنعة المجهول نفتض عذرية البياض رافضين وصايا الشارع رافعين شعار الرحيل. ولو أن رحلنا سنظل ثلوجا وسأظل زنجيا هاربا من ألبومات الذكرى المؤرقة على إيقاع البنادير تاركا للغة الوقت صمتها. سنرحل ولن نقدر الرحيل وسيبقى الحال حالنا حالي مثل هكذا صمت يسافر من مرآة إلى دولاب من دولاب إلى مرآة يناجي الساقية أن تكشف سر الدعدوع ثرثرة الموج كريد البحر. سنظل زنوجا وسأظل زنجيا نعزف أنشودتنا الرافدة لكل شيء ولكل شيء وأيضا لكل شيء. سنظل ثلوجا وسأظل زنجيا نعزف أنشودتنا الرافدة لكل شيء ولكل شيء وأيضا لكل شيء. نعلن معا انقلابا على منطق الكلام، لا تسامح لا حب ولا زيارات رسمية نأخذ فيها ورودا وحلوى حليبا وتمرا. ولو أن فعلنا سنظل زنوجا موشحين بأوسمة السخط والبغض إلى أن نجد يوما بابا واحدة يجلس قدامها حارس أبله يمارس لعبة الخضوع لدمى متحركة هي الأخرى تمارس لعبة الخضوع لكراكيز متحركة هي الأخرى تمارس لعبة ما لست أدري لأنني زنجي لأننا زنوج ولأننا زنوج. فلندع الوطن لأصحابه وتعالوا نغني قليلا نحتسي صمتنا قليلا بعيدا عن صخب البنادر وصراخ الدعدوع بعيدا عن فضيحة العيون المعدسة بالدين والقرنفل والزعفران والعدس وألوان الألوان. عيون كانت تطل علينا من فوق فسقطت من فوق لفوق لتسافر عبر طريق من ورق على أرض من ورق رسمه طفل
ما، في زقاق ما، من مدينة ما، أشقرا كان أم أسمرا سيظل طفلا ما، زيجيا ابن زيجي ما، يحتسي الهم ويقف عند أطفال الأرجوحة القديمة، يكسر أقنعة المجهول، يفتض عذرية البياض رافدا وصايا لقمان ودستور حمورابي رافعا شعار الرحيل.